ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ طبعا فوجئت ب يعني فوائد عجيبة جدا لورق الجوافة وللجوافة نفسها. فوجئت الصراحة يعني ان ده مركب قوي، وانا كنت مستقلية بيه. ما كنتش يعني اعرف فوائده، بس ما مش كل الفوائد اللي انا جبتها من المجمع الطبي ومجمع بحوث الاعشاب. بجد والله عايزاكم تشوفوا الفيديو المطول عشان تعرفوا ان الجوافة مليئة بفيتامين سي، مليئة بالكالسيوم، مليئة بالبوتاسيوم، مليئة بالزنك. تمام. فيتامين ج. يعني هايلة للرجال بقى. هتشوف في الفيديو المطول حاجات رهيبة جدا عن صحة الرجال والصحة الجنسية للرجال. شوفوا الفيديو المطول عشان ما اطولش عليكم. تحياتي ليكم، دكتور شيف سهر النجدي.